السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، عزيزاتي التلميذات، مرحبا بكم في حصة جديدة في مادة الرياضيات بعنوان جدول الضرب. إذا في هذه الحصة سنتطرق إلى أسهل وأبسط الطرق لفهم وحفظ جدول الضرب. إذا كما تلاحظون معي قمت بكتابة جدول ضرب العدد 9. 9 في 1 في 2 في 3 في 4 في 5 في 6 في 7 في 8 في 9 في 10. كما قمت بوضع نقطتان أمام كل جداء، نقطتان أمام كل جداء، بحيث أن النقطة التي على اليمين تمثل رقم الوحدات، والنقطة التي على اليسار تمثل رقم العشرات. إذن الطريقة سهلة وبسيطة جدا. نبدأ بالنقطة التي تمثل رقم العشرات والتي تتواجد على اليسار. سوف أقوم بكتابة أصغر عدد وهو العدد 0، ثم أنطلق بالتدريج: 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9. ثم أمر إلى الجهة الأخرى من الأسفل. سوف أبدأ بأصغر عدد وهو العدد 0 0، ثم أمر بالتدريج: 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9. وهكذا حصلت على جدول ضرب العدد 9. 9 في 1 9، 9 في 2 18، 9 في 3 27، 9 في 4 36، 9 في 5 45، 9 في 6 54، 9 في 7 63، 9 في 8 72، 9 في 9 81، 9 في 10 يساوي 90. طريقة سهلة وبسيطة جدا. نبدأ برقم العشرات، نكتب أصغر عدد وهو العدد 0، ثم نمر بتدريج: 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9، ثم نمر إلى الجهة الأخرى التي تمثل رقم الوحدات. نبدأ بأصغر عدد من الأسفل: 0، ثم نمر بتدريج: 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9. إذا بعدما رأينا جدول ضرب العدد 9، الآن سوف نمر إلى جدول ضرب العدد 8. إذا قمت بكتابة أولا جدول ضرب العدد 8. 8 في 1 في 2 في 3 في 4 في 5 في 6 في 7 في 8 في 9 في 10. كما قمت بوضع نقطتان أمام كل جداء. النقطة التي على اليمين تمثل رقم الوحدات، والنقطة التي على اليسار تمثل رقم العشرات. هنا رقم الوحدات، هنا رقم العشرات. إذا نبدأ العملية. أكتب أصغر عدد وهو العدد 0 في النقطة التي تمثل رقم العشرات. إذا نكتب 0، ثم ننطلق بالتدريج: 0 1 2 3. هنا سوف أقوم بوضع العدد 4 مرتين: 0 1 2 3 4 4. انتبهوا جيدا، عندما تصلون إلى العدد 4 تكتبونه مرتين: 0 1 2 3 4 4 5 6 7 8. بعد انتهائنا من رقم العشرات نمر إلى النقطة التي تمثل رقم الوحدات. إذا نبدأ بكتابة أصغر عدد وهو العدد 0، ثم نضيف 2، ونحن نمر إلى الأعلى بإضافة العدد 2. إذا 0 زائد 2 يساوي 2، 2 زائد 2 4، 4 زائد 2 6، 6 زائد 2 8. عندما نصل إلى العدد 8 نبدأ العد من جديد. إذا 8 ثم 0، 0 زائد 2 2، 2 زائد 2 4، 4 زائد 2 6، 6 زائد 2 8. وهكذا حصلنا على جدول ضرب العدد 8. إذا أولا نبدأ بالنقطة التي تمثل رقم العشرات. نبدأ بأصغر عدد وهو العدد 0، ثم ننطلق بالتدريج: 0 1 2 3 إلى أن نصل إلى العدد 4. نكتب العدد 4 مرتين، ثم نمر 5 6 7 8. في الجهة المقابلة نبدأ بأصغر عدد وهو العدد 0، ثم نكتب العدد 0، ثم نضيف 2 لكي نمر إلى النقطة الموالية. إذا 0 زائد 2 2، 2 زائد 2
إذا نمر بشكل تصاعدي، وذلك بإضافة العدد 2. 0 زائد 2 2، 2 زائد 2 4، 4 زائد 2 6، 6 زائد 2 8. عندما نصل إلى العدد 8 نبدأ العد من جديد. إذا 0 0 زائد 2 2، 2 زائد 2 4، 4 زائد 2 6، 6 زائد 2 8. وهكذا حصلنا على جدول ضرب العدد 8.